بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم الإخوان، مرحبا بكم في فيديو جديد في القناة توب فيزيك. في هذا الفيديو إن شاء الله نحاول نكمل الشابتر الثاني ديال السينيماتيك دو بوان ماتيريال. فايت اللي شرحت لاكسيلاسيون في كوردوني كارتيزيان، في كوردوني سيلندريك، في كوردوني سفيريك. الفيديوهات غنلوح لين ديالهم في الوصف. الوغ في هاد الشابتر ان شاء الله غنشوفو لاكسيلاسيون اون كوردوني كورفيلين اي اوسي غنشوفو شونجمون دو ريفيرونسيال. Alors, l'accélération coordonnée curviligne. On a déjà montré que la vitesse dans le coordonné curviligne V de M par rapport à R égale à S point fois tau. Il n'a les taux I, N et B sont appartiennent à la base frénée. De M par rapport à R égale la dérivée sur T de la vitesse de M par rapport à R est égale, donc égale à la dérivée sur dt de S point tau. Voilà, alors on a produit de deux fonctions. S point est une fonction par exemple f et tau est une fonction g par exemple. Alors, dérivée de deux fonctions, une dérivée ديال جوج ديال الدالات égale dérivée ديال S point fois tau plus S point dérivée ديال tau sur dt par rapport à R bien sûr. Alors, dérivée ديال S point كما شفنا ديال X point ou bien Y point ولا ديال Z point بحال حتى هذا يتساوي S2 point fois tau plus S dérivé ديال tau par rapport à t. Alors عندنا مشكل في هاد الديريفي ديال طو، خصنا نشوفو شحال كيساوي. الوغ نجيو هنا ديريفي ديال طو سو دي تي par rapport à R. دونك هنا غندخلو ندخل مثلا اس، نديرو ديريفي ديال طو سو دي اس فوا دي اس سو دي تي. ودخلنا هاد البارامتر انترميديير، هاد اس تاع بارامتر دخلنا هنا وهنا بحال ما درنا والو. الا بغينا نختار جوج نحيدو هنا ونحيدو هنا ماشي مشكل. ايكال دي طو سور دي اس فوا دي اس سور دي تي ايكال اس بون. alors نشوفو. alors on trouve que d tau sur dt égale à s point fois d tau sur ds. alors خصنا نلقاو هاد d tau sur ds شحال كتساوي. alors غنرسمو واحد السيركل بحال هكا. مثلا عندي هنا السونتر ديال هاد السيركل، عندي هنا لو بوين ام à l'instant t ملي تي، وهنا عندي ام بريم مثلا à l'instant. alors هاد ام بريم هي هاد البوين ام، ولكن هادي في اللحظة تي بلس واحد دلتا تي. alors عندي هنا واحد هذا مثلا اغ، وهاد لاخر غنسميوه هنا دي اس، وهنا عندي دي الفا. دي الفا واحد ليليمون صغير في هاد الزاوية كاملة. مثلا هاد الأداء هو عندي الغايون دو كوربور اغ، غايون ديال كوربور، حيت مثلا ندير التراجي التراجي مثلا كيكون بحال هكا، ماشي عبارة عن سيركل، لا كيكون مثلا هكا. ولكن في هاد لاخر غندرسي واحد السيركل بحيث الغايون دو كوربور اللي هو الغايون ديال هاد السيركل. فوالا نجي مثلا كنلقى دي اس ايكال ا ار دي الفا. انا عندي هاد دي اس كيساوي هاد ار اللي هو غايون دو كوربور فوا دي الفا. اي اون اي دي طو سور دي الفا
إيكالا إن. بحال قلنا بلي طو مع إن مع بي راه كتشكل لا باز ديال فخيني. ألوغ هاد العلاقة مثلا واحد هادي جوج. هذا عندي دي طو سو دي ألفا إيكالا إن. بحال عندي إن ها هي، هنا عندي طو ديما كتكون طونجونت على تراجيكتوار. الوغ حنا كنقلبو على دي طو سو دي اس. دونك دي طو سو دي اس إيكال غندخلو هنا واحد البارامتر لي ندخلو هاد دي ألفا. الوغ دي طو سو دي ألفا فوا دي ألفا سو دي اس، كيما درنا في دي طو سو دي تي درنا هنا في دي طو سو دي اس. الوغ غنشوفو شحال كتساوي دي ألفا سو دي اس. غنرجعو للعلاقة واحد، عندي دي اس إيكالا إغ دي ألفا. الوغ دي ألفا سو دي اس إيكال أن سوغ إغ. أن سوغ إغ. دونك هاد أن سوغ إغ نعوضها هنا. دونك دي اس دي طو سو دي اس إيكال دي ألفا سو دي اس لي هي أن سوغ إغ فوا دي طو سو دي ألفا إيكالا إن. Alors, d taux sur 10 égale à 1 sur R fois N. On va mesurer l'accélération de le point M. L'accélération de le point M par rapport à R dans le corps du gravier égale à H 2 points fois tout plus H point au carré fois 1 sur R fois N. Alors, قلنا بلي ديما خصنا نلقاو l'accélération مثلا في coordonnées كوفيين، خصنا نلقاو لي فيكتور ديال لاباز اللي هما هاي لقينا طو مع ان. هادي طو لقينا طو مع ان. الوغ نقدر مثلا نقولو امون دو ار ايكال اس دو بوان فوا طو اللي مثلا نقولو هنا غاما طونجونسيل فوا طو بلس غاما نورمال فوا ان. هذا هو التيرم طونجونسيل حيت مع الفيكتور طونجونت اللي هي طو، وهذا التيرم نورمال حيت معاه الفيكتور نورمال. فوالا هذا هو l'accélération في coordonnées curvées. On passe maintenant à le rayon du courbure. Alors عندنا العلاقة اللي بغينا نحسبو الرايون courbure R égal à le module ديال الفيتاس de M par rapport à R occupe sur le module ديال V de M par rapport à R vectoriel l'accélération de point M par rapport à R. العلاقة إلا بغينا نحسبو الغايون دو كوربور ديال التراجي في coordonnées curviligne. On passe maintenant à changement de référentiel. Ou bien غندوزو من نساليو هاد changement de référentiel غندوزو décomposition du mouvement, décomposition de la vitesse ou décomposition de l'accélération. Alors, soit le repère, un repère R ou x, y, z, un référentiel fixe de base I مع J et K. يعني عندنا واحد الريبير R ما كيتحركش، زاكي في بلاصتو غيبقى في بلاصتو. وعندنا واحد الريبير R1 O1 X1 Y1 et Z1 un référentiel mobile. يعني عندنا واحد الريبير آخر R1 c'est un repère متحرك كيتغير. Alors donc O1 يعني l'origine ديال الريبير R1 en mouvement de translation. Alors on trace واحد الريبير فيكس هو مثلا هنا Y هنا X هنا Z. Alors هنا G
هنا إي، هنا ك. ألوغ نحطو مثلا واحد الريبير ار ان، هذا كيتسمى او. هنا ار ان اغ، وهذا مثلا واحد الريبير اخر اللي هو ريبير موبيل. هنا y ان، x ان، اي او ان. هنا زد ان. الوغ عندنا هاد الريبير بالزرق سي ان روبير فيكس مكيتغيرش، غيبقى في بلاصتو طول لو موفمون. وعندنا هاد الريبير ار ان، هذا دوريجين او ان، غيتغير غيتحرك، يقدر يتحرك واحد الغوطاسيون مثلا اوتور دو لاكس، اوتور ديال هاد لاكس، ولا يقدر يتحرك باغ ترانسلاسيون بيان هكا. المهم على حسب الموفمون. الوغ قلنا او ام، او ام مثلا عندي واحد البوان ام مثلا هنا باغ اكزومبل. الوغ عندي او ام كتساوي اكس فوا اي بلس y جي بلس زد كا. اي قلنا او ام. الوغ هاد او ام من هنا لهنا كتساوي هادشي اكس فوا اي بلس y جي بلس زد كا. الوغ قلنا او ام يعني من هاد لوريجين تاع الام ايكال اكس ان، اكس ان اي ان بلس y1 g1 بلس z1 k1. الوغ هاد او ان ام بالنسبة لهاد الغوبير ار ان، و هاد او ام بالنسبة للغوبير ار اللي هو غوبير فيكس. الوغ دابا ندوزو لديكومبوزيسيون دو فيتاس. الوغ on passe maintenant à décomposition دي فيتاس. الوغ فهاد الباراغراف خصنا نشوفو العلاقة بين لا فيتاس في الغوبير R مع لا فيتاس في الغوبير R1. يعني نشوفو العلاقة بين V ديال M بارابور R et V de M بارابور R1. خصنا نشوفو العلاقة بين هادي مع هادي، حيت الغرض قاع من هاد ديكومبوزيون ديال الفيتاس هو نحسبو لا فيتاس. فايت لينا مثلا في الفيديوهات اللي قبل حسبنا الفيتاس بميثود ديريكت، كيكون عندنا في كتساوي الديريفي ديال او ام، كلك سوا الغوبير سوا يكون فيكس سوا يكون موبيل. المهم معناش الغرض حنا بالعلاقة بين لي غوبير بجوج. ولكن في هاد البارتي في هاد الباراغراف غنشوفو ميثود اخرى، طريقة اخرى ديال كالكول دو فيتاس. الوغ خصنا نشوفو العلاقة دابا بين في دو ام بارابور ار اي في دو ام بارابور ار ان. الوغ قلنا في دو ام بارابور ار ايغال par calcul direct هي دي او ام sur dt par rapport à r. الوغ هنا ندخلو هاد او ان، ندخلو شحال هي دي او ان sur dt par rapport à r plus d o 1m sur dt par rapport à r par rapport à r par rapport à r. Alors dérivé ديال O1 sur dt par rapport à r égale à la vitesse du point O1 par rapport à r. V de O1 par rapport à r plus عندنا dérivé ديال O1m sur dt، عندنا O1m égale هي O1m égale à x1 i1 plus y1 j1 plus z1 k1. الوغ غنديرو لها الديريفي كما شفنا في الفيديوهات اللي قبل، إيكال بلوس إكس بوان أن إي أن بلوس إكغيك بوان أن جي أن بلوس زد بوان أن كا أن بلوس إكس أن ديريفي ديال إي أن سور دي تي
par rapport à R, plus Y1 divisé G sur dt par rapport à R, plus Z1 divisé K1 sur dt par rapport à R. Voilà. Alors, il y a donc V de M par rapport à R égale V O1 de R plus il est général X1 I1 plus Y1 J1 plus Z1 K1 شحال كتساوي V du point M par rapport à R1 plus alter X1 D1 sur dt par rapport à R plus Y1 dG1 sur dt par rapport à R plus Z1 dk sur dt par rapport à R. علاش قلنا هاد الترم راه كيساوي في ديال لو بوان ام. قلنا او ان ام égale à x1 i1 plus y1 g1 plus z1 k1. Alors, là جينا نديرو الديريفي ديال هاد دو بوان او ان ام. غنلقاو بلي الديريفي ديال i1 sur dt par rapport à R1. شفتو البال هادي par rapport à R1 égale dérivé ديال G1 sur dt R1 égale dérivé ديال K1 sur dt par rapport à R1 égale à 0. لحقاش هاد K1 مع G1 مع I1 ce sont des vecteurs fixes dans la base R1. كما كنلقاو مثلا dérivé ديال I dans la base R égale à 0. حتى هنا dérivé ديال I1 dans la base R1 égale à 0. Alors, on a V de M par rapport à R égale à VO1 par rapport à R plus VM par rapport à R1 plus هاد الترم هذا. نجيبو هاد الترم شحال كيساوي. عندي DI1 sur dt par rapport à R égale, en général, égale à oméga par rapport à R, vectoriel I1. Et dérivé de G1 sur dt par rapport à R égale à oméga de rotation, on dit que c'est oméga de rotation de repère R1 par rapport à R. R1 par rapport à R, vectoriel G. Dérivé de I, quelqu'un sur dt par rapport à R égale à oméga de R1 vectoriel K. وهذه كتستعمل في كوردوني سيلندريك في كوردوني سفيريك. الو بحيث كاينه هاد اوميغا دو روتاسيون ديال لو روبير سيلندريك مع روبير كارتيزيان، وكاينه اوميغا دو روتاسيون ديال روبير سفيريك مع سيلندريك، وكاينه اوميغا دو روتاسيون ديال روبير سفيريك مع الروبير كارتيزيان. وهادشي غنشوفوه من بعد ان شاء الله. الو غنلقاو بان في VDM par rapport à R égale VO1 par rapport à R plus VM par rapport à R1 plus oméga de R1 par rapport à R vectoriel en
1 M. بحيث هاد أوميغا من جبناها من هنا، غنجيو غنعوضو هاد دي 1 سور دي تي و دي جي ديريفي ديال جي سور دي تي مع الديريفي ديال كا، غنعوضوهم بهادشي بأوميغا دو روتاسيون فيكتوريال إي. ألوغ غنلقاو بلي هاد التيرم إيكال à oméga de rotation vectorielle en 1m. Et voilà, enfin, on oublie la vitesse pour un m par rapport à r égale à v de m par rapport à r1 plus v en 1 r plus oméga de rotation de repère r1 par rapport à r vectoriel en 1m. Donc, elle dit v quand on mesure la vitesse absolue v1 égale la vitesse la vitesse relative plus le terme كامل la vitesse d'entraînement. Donc هذه هي composition des vitesses. Là في السؤال on utilise la composition des vitesses calculer la vitesse كنستعملو هادي كنمشي كنحسب la vitesse relative يعني le mouvement ديال le point M par rapport à le repère mobile. كنشوفش انا الريبير فيكس، كنشوف الريبير موبيل. و الفيتاس دونطرينمون كنحسب لا فيتاس ديال لوريجين يعني الاصل ديال الريبير فيكس، و كنشوف الروتاسيون الدوران ديال الريبير موبيل على الريبير فيكس فيكتوريال جوج المتجهي مع او ان ام. Alors, قلنا VR de M par rapport à R1 هي dérivée ديال O1M sur dt par rapport à R1. و la vitesse d'entraînement هي V O1 par rapport à R plus oméga de rotation de repère 1 vectoriel O1M. وغالبا في الكونترولات التمارين كتلقاو كالكولي لا فيتاس ريلاتيف، كالكولي لا فيتاس دونطرينمون، اي عاد كيقول لك كالكولي لا فيتاس ابسولي. و لا ميم شوز غندوزو لاكسيليراسيون. Alors غندوزو دابا لي كومبوزيسيون دو لاكسيليراسيون. دو ميم مانيير حتى لاكسيليراسيون تا هو غنلقاه كيتكتب بحال الفيتاس، غنلقاه كيتكتب على شكل لاكسيليراسيون ريلاتيف مع لاكسيليراسيون دونطرينمون. اون بلوس في لاكسيليراسيون كيتزاد واحد الترم سميتو لاكسيليراسيون دو كوريوليس. الوغ غاما ابسولو كتساوي غاما دو ام بارابور ا ان اللي هي الديريفي ديال في سور دي تي بارابور ا ان. دي ميثود ديريكت الطريقة العادية كتقول هادشي، غاما راه كتساوي الديريفي ديال لا فيتاس على تي. الو الا درنا بحال داكشي اللي درنا في لا فيتاس غنلقاو بلي غاما دو ام كتساوي غاما point M par rapport à R1 plus 2 fois oméga de R1 par rapport à R vectoriel la vitesse relative du point M plus gamma de O1 par rapport à R plus dérivé un point de R1 vectoriel par rapport à R vectoriel O1M plus oméga de R1 par rapport à R
vectoriel oméga de R1 par rapport à R vectoriel O1M. Vectoriel O1M. Voilà. Alors, هذا هي gamma l'expression ديال gamma. والديمونستراسيون ديال هاد الجاما غنشوفوها في الفيديو اللي جاي ان شاء الله. غنشوفو الديمونستراسيون مع ناخد واحد التمرين في شي كونترول ولا في شي سيريا ولا المهم شي لعبة، وغنحطاو نبدا بهاد الديمونستراسيون ديال هادي ونكملها بالتمرين. الوغ هنا كنلقى بلي جاما absolu point M égale gamma relative point M اللي هي هادي gamma relative plus gamma d'entraînement اللي هي هادي كاملة هي gamma d'entraînement plus gamma Coriolis point M. Gamma relative de point M égale à dérivée de la vitesse relative point M sur dt par rapport à R1. Et gamma Coriolis de point M égale à 2 oméga de rotation de R1 par rapport à R vectoriel VR. Et gamma d'entraînement point M égale à gamma de O1 par rapport à R plus oméga dérivé de oméga de R1 par rapport à R vectoriel O1M plus oméga de R1 par rapport à R vectoriel oméga de R1 vectoriel O1M. هنا خصنا نتبع هنا خصني نسبق بعدا هاد اوميغا دو R1 par rapport à R vectoriel O1M. ملي كتبدا هاد الفيكتوريال حتى نلقى واحد ليكسبرسيون لي فيه لي فيكتور، عاد ندير اوميغا فيكتوريال هاد ليكسبرسيون لي لقيت. وفي هاد جاما الى جينا هنا مثلا هاد جاما غولاتيف الاكسلراسيون غولاتيف راه كيساوي الديريفي ديال الفيتاس غولاتيف، ولكن في هاد لاكسيلراسيون دونطرينمون راه ما كيساويش ليا الديريفي ديال لا فيتاس دونطرينمون. صافي، حيت الى ديريفي ديال لا فيتاس دونطرينمون واحد التيرم كيدخل لينا في هاد لاكسيلراسيون كوريوليس. فوالا غنحط الديمونستراسيون ديال هاد لاكسيلراسيون ابسولو، وغنخدم واحد التمرين فيه كونترولات. وما تنساوش البارطاج باش تعم الفائدة، وشكرا.